ورد ليش بتنزل للبنان؟ ورد ليش كل فيديوهاتك للبنان؟ ورد ليش على قناتك اليوتيوب للبنان؟ ورد ليش على الانستغرام للبنان؟ ورد ليش على السناب شات للبنان؟ بتضل تنزل للبنان لانهم ناس شرفة، لانهم ناس عملوا الاشياء اللي السني مستحيل انه يعمله او بفكر 1% انه يعمله. بكفيك انه الشيعي دافع عن السني، دافع عن شرف السني، دافع عن كرامة السني، دافع عن عرض السني، دافع عن كل اشي بخص السني. واخر اشي بتفوت على منصات التواصل الاجتماعي بسبوا على الشيعي. شو السبب انك انت بتسب على الشيعي؟ انا بني ادم منه علي رح اضل انزل للبنان. انا فلسطيني وبعيش، كنت بمخيم جنين، وانا ابن مخيم جنين وابن مدينة جنين، وبفتخر اني اكون لبناني. وهذا العلم هذا شايفينه، هذا رح اضل اتشرف فيه طول عمري، هذا بمشي بدمي. هذا علم لبنان وهذا علم فلسطين. انا بالنسبة ليلي تحياتي لكل الدول العربية، بس هدول العلمين هن اللي على قضية واحدة ماشيين. ما هان على.